السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عبد الله الزهري نوراني الملكي المعالج. إن شاء الله بإذن الله عز وجل هاني معكم في الحرب بإذن الله عز وجل. لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله ربي سنعم رضي الله. بسم الله الرحمن الرحيم. تحيات المتابعين والمتابعات، وسبحان ربي السماوات والأرض، ورب السماوات والله والأرض، وهو الحكيم والعليم. الله الملائكة السماوات والأرض. لا إله إلا الله محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم تسليما. إن شاء الله بإذن الله عز وجل راه قسمت، راه حلفت أنا غادي نفرشكم إن شاء الله واحد بواحد بإذن الله عز وجل. على حسب نتوما كتهضروا في الناس، راه كاين واحد السيد بإذن الله حتى هو كيهضر في هاد السلالة، راه معروف تبارك الله عليه. انا غادي نهضرها في هاد الناس اللي كيعيروا السلالة، هاد الرقات المزورين، بلا ما نسميو المدينة اللي باش ساكنين. المهم درت ليهم الكشف باذن الله. هاني معاكم في الحرب وغادي نفرشكم بحال الاخرين اللي ما بقاش كيصيفطوا ليا الكومونتيرات. كاين حتى هما كيصيفطوا ليا الكومونتيرات وكنت يتصلوا بيا، قال لك اودي خلينا تقار الله يرحم الوالدين، ما بقاش غادي نجبد حتى واحد. على حسب هاد الناس اللي كيقول لك راه كاينين الرقات ما كيقدرش يدير الدويره ولا الطوموبيل، راه قلتها لكم داكشي كلشي من فضل الله. الا كتب لك الله عز وجل شي حاجة غادي ديرها، الا ما كتب لكش الله عز وجل اللهم لك الحمد، حنا معيشين اللهم لك الحمد. وهذاك الناس اللي كيدير لكم، ماشي انا غادي نجمع كاملين الرقات، كاين الرقات الله يعمرها دار. انا ما كنهضرش ما كنتكلمش على المعالجين، انا كنتكلم على هاد الناس اللي كيعيروا غير واحد الجوج، غير واحد الجوج. انا الحمد لله عندي العلامات ديالي الحمد لله من فضل الله. ما غاديش نوري لكم بحال الاخرين، نوري لكم العلامات واش هادي هذا ولا هذا ولا هذا. المهم الزهري نوراني الملكي اللهم لك الحمد، حنا معيشين اللهم لك الحمد. ان شاء الله غادي نفرشكم بواحد بواحد ان شاء الله باذن الله عز وجل. معلوم نتوما كتجي عندكم الناس، راه الناس معروفكم، راه هاد الناس اللي كيجي عندكم اللي كدير لهم الحوار، مبغيتش نسميها لهم، راه هما معيقين بكم، هر هما بغاو هما بحال المخزن باش يصورتيكم بزاف، باش ان شاء الله سبحانه عز وجل خوي داكشي اللي عندكم الراس ديالكم، هما كيستافدوا باذن الله باذن الله. انا عرفت كلشي الحمد لله باذن الله من عند الله عز وجل. معلوم كيقول لكم راه الوجه ديالكم منور على حسب نتوما كتستعملوا الماكياج. الناس اللي كيستعملوا الماكياج والصباغه وداك الشيء وجهه ديالو منور على حسب كتستعملوا الماكياج. وهاد الناس اللي كتقولوا كيدير لكم abonner والجيمات، شكون اللي كيدير لكم هاد الجيمات و abonner وكتلقى الفيديو ديالكم فيه 3000 مشاهد 3000 متابعين؟ راه هما منكم، هما من السحرة ديالكم بحالكم، هادي هما اللي كيدير لكم abonner والشيمات. اما الناس اللي عندهم العقلية اذكياء، الناس اللي مزيانين اللي كيخافوا الله، ما غاديش يدير لكم abonner، راه معروفين داكشي اللي كديروا. راه الا قسمت لكم بالله الناس اللي كيتصلوا بيا، الناس اللي جاو عندكم. كتعطيهم الكاش غلط. راه انا كلشي في راسي، انا كلشي الناس كيتصلوا بيا باش نقولها لكم باذن الله عز وجل. انا ديما كنقول باذن الله، باذن الله عز وجل. راه قلتها لكم، راه الا كتفرجوا راه هذاك الطوموبيل اللي كتعيروا الناس، بحال الا كتطلعوا نتوما زعما كتطلعوا داكشي ديالكم، وهاد الطوموبيل، هاد الديور، هاد الدويره، هاد المزرعة، داكشي. كون انت بعقلك اخويا المعالجين هاد الجوج ان شاء الله سبحانه وتعالى، يكون عندكم العقل كاع ما غاديش توري للناس داكشي. كون نتوما الرباني اللي كتقولوا كاع ما غاديش تهضر في الناس. هاد هما اللي يلاه بداو، يلاه سميتو هذا كذا خيرها خيره، ما عندهم حتى ما كيتبعوهم حتى شي واحد كذا خيره. راه درت لكم الكشف، غير ما كتصيفط ليا اوديوات كتخافوا باش انا وعدت الله عز وجل حتى واحد ما غاديش نصيفط ليه اوديو ديالو، حتى واحد ما غاديش نصيفط ليه التصويره ديالو لشي واحد. اقسمتم بالله، اقسم بالله العظيم، انا ما عمرت غادي نصيفط الاوديو ديال شي واحد. واخا اتصلوا معايا هاد الرقات اللي كيديروا ليا الكشف، انا ما غاديش اخويا نفرشك. الناس اللي كيخافوا الله، اما الناس اللي كيهضروا فينا غادي نوري لكم وجه اخر ان شاء الله، وجه اخر ان شاء الله سبحانه عز وجل. نتوما كتجلبوا الناس باش يجي عندكم، كدير واحد الجدول عند اليهودي ولا المسيحيين، كديروا هذاك الجدول. راه درت لكم الكشف، داكشي اللي عندكم قليل. شكون هذاك الناس اللي طلع لكم القرايد بحالكم، بحال الشياطين بحالكم. هذاك الجدولات حنا وكون بغينا داكشي، وإن حنا كنخافوا الله يوم القيامة اش غادي تقول الله؟ الشياطين ديالكم كيتبرى منكم، حسبنا الله نعم الوكيل فيكم. هذاك الشياطين كيمشيو كيخليكم لجهنم بإذن الله عز وجل. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. نتوما علاش كيجيو الناس عندكم؟ كتقراها شي الصورة والناس كيجيو. علاش كتقولوا كنلقى المركز ديالنا مازال ما حنينا المركز، كنلقى الناس عامرين على برا، وكون عندكم هذا الشيء ما غاديش تهضروا في الناس، ما غاديش ديروا قناة وتكتب النمرة ديالكم، ومازال كتعيروا الناس المعالجين، كتعيروا الزهريين. وإننا معكم في الحرب بإذن الله عز وجل، الله اللي غادي يعاونني بإذن الله عز وجل. نتوما عندكم السحر كديروا، بغيتو غير نعطيكم الكاش ديالكم. نتوما كديروا واحد الجدول، واحد الطلاسيم، كتمشي عند هذاك اللي كيديروا داك الشيء، كديروا الطلاسيم ديال اليدين ديالكم، وكديروا واحد الجدول، كتمسح هذاك الجدول، كتغسل به اليدين ديالكم، وكتقرا في الناس. كل وقت اللي كتحط يديك في الانسان كيغوت مسكين، على حسب هذاك الشياطين اللي كيديروا هذاك الوسواس والوهم. هذاك الشيء واخا نتوما كتقولوا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ما كتقول لهمش في النية ديالكم، على حسب نتوما غادي ينتقم منكم الشياطين. ما كتقولش اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بالقلب ديالكم، كتقولوها غير بالعاني، على حسب نتوما كتخافوا من الشياطين، ما كتخافوا من الله عز وجل. بغيتي غير نعطيكم هاد، غادي نفرشكم ان شاء الله بواحد بواحد. بحال واحد السيد راه كاين في واحد المدينة، راه ان شاء الله درت ليه سميتو الحمد لله، كانت انا درت ليه الحصة، ما عرفتش واش هو الساحر، قال لي غادي تكمل معايا، درت ليه الكشف وشفت القناة ديالو، عرفت واش الساحر. وان هما هذاك السيد راه لا يعاون لا يسخن ليه، هو عطاه اتساع السلالة وعطاني اتساع، ومازال كيقول لي، كيصيفط لي كيقول لي ودي ابا عبد الله الله يرحمك والدين جزاك الله خيرا. نتوما كل واحد اللي كيجبدنا الحمد لله سبحانه عز وجل، انا الكشف غادي ندير لكم الكشف. انا كل في شحال من واحد الراقي انا عارف باش كيخدموا باذن الله عز وجل، والقوه ديال الله عز وجل. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد، اللهم بارك سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. حبيبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم تسليما. ان شاء الله سبحانه عز وجل، الله عز وجل اللي غادي يعاونني تنفرشكم واحد بواحد باذن الله عز وجل. نتوما كديروا هاد الطلاسيم كتجلبوا الناس. معلوم الناس كيجي لعندكم وانتم ضاحكين وناشطين، والصباغه والمكياج وداك الشيء والزرادي هنا هنا، باش نتوما وصلتوا داك الشيء اللي بغيتو في الناس المساكين. واني الحمد لله هاد الناس راه معيقه بكم، غير هما المساكين على حسب المرضى اللي عندهم، على حسب هما المساكين مراض، واني غير كيزيدوا المرضى اخرى. كيجي عندكم كتقرا فيهم داك الشيء اللي عطاكم هذاك المسيحي وداك اليهودي، غير كيزيدوا. الوقت اللي فعلا كيفرحوا، الوقت اللي جا لعندكم كيفرحوا، يقول لك اودي راه هاد الناس اللي كيقول لك اودي ييه الناس كيشكرني، كيجي عندي كيقول لك راه عجبتيني بالضحكه ديالك وعجبتيني هذا. وان خويا الكريم داك الشيء اللي درتي باش هذاك الناس فرحان، هذاك الناس اللي جلبتيه، هذاك الناس اخوتي، هذاك هاد المعالجين، هاد حاشا ولله هاد الرقاد هما المعالجين راه نورانيين. حنا المعالجين نورانيين، parce que راه كاينين المعالجين كاينين النورانيين، بحال الاطباء كاين الطب العام كاين الاختصاصي، بحال بحال الحمد لله بإذن الله عز وجل. نتوما بحال فعلا هاد الناس اللي كيجي لعندكم كتقراها واحد الصورة، هاد الناس جلبتي العقل ديالهم، المخ ديالهم. هاد السحر مجلب العقلية، هاد السحر مجلب العقلية، كتجلب الناس العقل ديالهم. بحال لا داكشي ديال طفريفرة، بحال الحلايقين اللي كيديروا داكشي، كيقول لك هذا السمية ديالك، هذا السمية ديالك، هذا السمية ديالك، وكيدير كيحل واحد الصندوقه كيلقاه بنانه ولا تفاحه. داكشي اللي كديروا نتوما المساخطين الوالدين. الله عز وجل اللي غادي ياخذ فيكم الحق، وغادي تعبر الناس، كدير للناس الاختبار ديالكم، كدير لهم الكشف. اش من الكشف؟ الكشف ما كاين لا الكشف لا والو. هذا عندي الثقافات، هذا عندي هذا، انت عامر بالشياطين، عندك اسيدي 150,000 ريال، غادي نخدم معاك 150,000 ريال على حسب انت عامر بالشياطين. هاد السيد اللي عنده غير ثلاثة الثقافات ولا جوج ثقافات، عندك اخويا هذا، عندك هذا، غادي نخدم معاك اخويا ب30,000 ريال الحصة. انت اخويا عندك غير جوج الشياطين، وحده في برا وحده في الداخل ديالك، غادي نخدم معاك في 14,000 ريال الحصة. حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم. داكشي علاش نتوما درتو الكات والطوموبيلات وداكشي، راه قلتها لكم في الفيديو اللي داز، غادي نذكر في هذا ان شاء الله باذن الله عز وجل. وحضي راسكم اخوتي، انا ماشي السوق انا في هذا الشيء، انا غير بغيت نوصل هاد الرساله. اما نتوما اللي كتعرفوا داكشي اللي صلح لكم وداكشي اللي خايب، نتوما اللي كتعرفوا داكشي اللي مزيان وكتعرفوا داكشي اللي مزيان. هاد الناس الا عطاو الاتساع للسلاله باذن الله عز وجل، ان شاء الله ما غاديش نذكر حتى واحد من عند الله يعاقبوا براسو باذن الله عز وجل. ما ان شاء الله هاد الا كان سمع هاد الوقت اللي كان لوح الفيديو ديالي في سميتو، الا كان كنتلاقاو سبحان الله العظيم، الوقت اللي كان لوح الفيديو ديالي كنتلاقاو هذاك السحاره سبحان الله العظيم، هذاك الرقات اللي كيقول لك اودي راه حنا ضاحكين ناشطين، سبحان الله العظيم. كنتلاقاو في الوقت اللي كنلوح انا الفيديو ديالي كنلقى الكماره ديالهم باذن الله عز وجل، وكان هاز التصويره وكندير الكشف باذن الله عز وجل، وكان عارف انا باش نتوما خدامين كلشي. اي المعالج اي عفوا اي الراقي، انا عارف باش خدام اي الراقي باذن الله، عارف باش خدام اي الراقي، انا كنعرف باش خدام. باش نقولها لكم غير الناس المساكين اللي عندهم اللي كيقرا، اللي كيخافوا الله، اللي كيقرا الكتاب ديال الله عز وجل باذن الله عز وجل، هما مساكين كيخدموا كيعطي الاتساع للتبرقيق والنميمة وداك الشيء. نتوما اللي كتقول انا ضاحكين وناشطين، انا بحال هكا ديما كنضحك، ديما ناشط، ديما هذا، ديما هذا، ديما كنسافر، ديما هذا. معلوم كتسافر اخويا، كتسافروا على حسب نتوما كتشدوا لالوف لالوفات، كتشدوا بحال دابا الصحاب لي شهر، بحال دابا الصحاب لي شهر، هذاك العيالات اللي كتجيبو اللي كدير لي شهر 10 النساء ولا الرجال وداك الشيء، كديروا لي شهر كتعطيهم البركة، هما كيسكتوا. داك الشيء علاش هما كيجروا الناس الاخرين، الناس الاخرين اللي كيجروا هذاك اللي شهر، هذاك الناس كتقول لهم 100,000 ريال. الوحدة ولا 60,000 ريال الوحدة. ضرب على زائد على زائد تساوي شحال؟ غادي تلقى هذاك هذاك السيد، هذاك الراقي، هذاك العيالات 10 ولا شحال في النهار، غادي تلقى 4 المليون في النهار ولا 5 المليون. معلوم دير كات دير المزرعات وديروا داكشي اللي كديروا. راه انا كون عطيتي الاتساع، نتوما عطيتي الاتساع للسلاله، انا ما كنجبد حتى واحد، على حسب انا كنخافوا من الله عز وجل، كنخاف من الله عز وجل، ما بغيتش نفرشكم. من عند الله عز وجل غادي يفرشكم الله في الدنيا قبل الاخرة سبحان الله عز وجل. داكشي علاش انا ما كيخليش خاطري باش ندير هذا الفيديو ان شاء الله، باش كل الناس يستافدوا. واخا المعالجين ما كيهضروا في هذا الشيء، كيهضروا في السلالة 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 السلالة، هذا السلالة هذا عنده هذا، عارفين حنا داكشي غادي نهضروا حنا في هذا الشيء اللي غادي نقولوا. الوقت اللي صيفط لي اخويا الرسالة ديالك، الوقت اللي عنده هذا الشيء حاجة يرسل لي التصويره ديالو، ان شاء الله غادي ندير ليه الكشف مجانا ونعطيه الكشف ديالو باذن الله عز وجل. داكشي علاش غادي نوري لك اخويا العلامات اللي عندك، نوري لك الطاقة اللي عندك، الطاقة الشفائيه واش عندك ولا لا، غادي نوري لك كلشي الطريقة باذن الله عز وجل، الخدمة باذن الله عز وجل. اما الناس اللي كيقولوا هذا الشيء ما كيهضر في حقهم، شغلهم هذاك، انا غير ما كيخليش خاطري غادي نهضر ان شاء الله باذن الله عز وجل. وهاد الناس الرقات اللي كيقول لك اسيدي راه حنا كنديرو سميتو هذا ما بغيتش نسمي هذا الشيء، المهم غادي يسمع ليا في هذا الفيديو. الرقية على البعث، كيقول لك اسيدي الرقية على البعث كان مرض بزاف، الوقت اللي كنتباع بزاف والغواط، وحنا كنغوتو بزاف، غادي نخدم معاكم 80,000 ريال، الا جيتي للمحل غادي نخدم معاك 60,000 ريال. حسبنا الله ونعم الوكيل، اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، ولا حول ولا قوة الا بالله العظيم. صلوا لي على النبي، الله يرحم لكم الوالدين، ما تنساوش لي النبينا صلى الله عليه وسلم تسليما. وحضي راسكم الاسرار ديالكم على حسب حنا الزهريين، حنا الحمد لله كنفتح القلوب ديالنا لشي وحدين اللي ما كيستاهلوش هذا الشيء، بحال شي الناس في سويسرا بلا ما نذكر السميات ديالهم، كيهضر شي الشهر كيقول لك اسيدي شي هضره ما كايناش، غادي تصيفط ليا، غادي دير ليا، غادي تبع ليا، غادي تصيفط ليا الكتب، غادي نعطيك، حيت ليه داكشي صافي ما بقاش هما كيتصلوا. على حسب حنا كنعطيه الاسرار ديالنا، على حسب ديما القلب طيب. وانتم خوتي حضي راسكم، نورانيين الزهريين والسلاله، ما تعطيهش الاسرار ديالكم لشي وحدين اللي ما كيستاهلوش هاد الهضرة. وكاينين شي الناس الله يهديهم كيتبع معاك عامين، عام، راه طرا ليا انا داكشي، عندي جوج الناس صحيبي، انا ما بقيتش كندير الصحيب، غير بغيت زعما عاوتاني نقول بسم الله، عاوتاني نقول هادشي، نقول ما ربنا راه كاينين زعما ولاد الناس بخير وعلى خير. انا عندي واحد السيد عنده واحد الطوموبيل ما بغيتش نسميها، واحد السيد حتى هو عنده الطوموبيل نفس المشكل، هما كيتصلوا بيا، هما نيت زعما راه درت ليهم العلاج، فعلا درت ليهم العلاج باذن الله، وداروا ليا الشهرية ديالي، ماشي شي الشهرية مزيانه، غير شي الشهرية قليله للشهر. بحال دابا الا كيقول لك اودي غادي نعاونك في هذا الشيء باذن الله، قال لك اسيدي غادي نعاونك وجه الله، هاد الناس ما كيعرفوش وجه الله، ديما الغرضه ديالهم كيتبعوها الغرضه ديالهم. تبعني واحد هاد الجوج، تبعني شي اش غنقول لكم، شي 7 شهور، شوية بشوية، الدرجة في الدرجة، الدرجة في الدرجة. هاد الناس عندهم الخبرة، ماشي اول مرة يقول لك يدير لك تليفون غادي يقول لك يلاه البلاصة فلاني، لا، هادو هما كيستغلا الفرصة، شوية بشوية، الدرجة في الدرجة، يطلع حتى الفوق حتى للسطح. هاد الناس كيقول لك اسيدي غادي نرقي، كيجيب، انا كنمشي معاهم، فعلا كيخسروا كلشي، كيخسروا الحمد لله، الماكلة موجودة والزرادي والطوموبيل الحمد لله، انا ما كنخسر والو. واحد النهار جات واحد الوقيته، باش نعاود لكم هاد الشيء اللي كيديروا هاد الناس النورانيين المعالجين. يعني الحمد لله عندنا الله عز وجل، ديما اللي عنده النية ديما رابح. ديما كنقولها لكم. واحد النهار قال لي غادي نصيفط لكم، بلا ما نقولها يقدر ان شاء الله، ماشي انا كنخاف من الله، ديما كنقولها لكم. واحد السيد صيفط ليا واحد السيده، قال لي غادي ترقي هاد واحد السيده. نعم سيدي رقيت هذاك السيده. واحد حتى هو قال لي غادي نصيفط لك واحد السيده. نعم خويا رقيتها. واحد النهار اتصل بيا واحد السيد قال لي يا سيدي عرفتيني؟ قال لي اودي انت معروف، انت معروف، راه حنا صاحبين شي 7 شهور. قال لي اخويا الله يرحمك والدين، عرفتي السيده اللي صيفطتها لي؟ قال لي اودي عرفت هذاك السيده. قال لي راه انا اخوه غادي نمشي واحد البلاصه، واش غادي تمشي معايا؟ غادي دير اسيدي الدار ديالك وغادي دير الدار اخر ان شاء الله، ان شاء الله باذن الله عز وجل. والله الا بغيتي هاد الدار غادي نكتب لك هاد الدار في السميه ديالك. نعم اخويا غير سير هضر، انا عارف اش غادي يقول لي، انا عارف اش غادي يقول لي هذاك السيد. قال لي اسيدي غادي تمشي معنا عند واحد، كاين واحد الكنز غادي نفرقوا هذاك الكنز. انا الوقت اللي كيتصلوا بيا الناس انا عيقت، كنعيق بالناس او ال départ. الوقت اللي كيتصلوا بيا الناس اللي كيصيفط ليا بصوره انا كنعرف اش بغا من ال départ باذن الله عز وجل. قال لي اخويا لا خويا اسمح لي انا ما كنمشيش داك الشيء، غادي تخرج على راسك وتخرج على الولاد ديالك. كما انا الحمد لله ما غادي يطرى ليا والو الحمد لله باذن الله عز وجل. انا غادي تحفر هنا، انا غادي نقرا لك، غادي يحولك من هنا، غادي تحفر هنا، انا كنتحول هذاك الكنز من هنا. ما كاين لي كنز لا والو، غير الخرافات. انا غادي خويا غادي انت غادي تحفر هنا وتقرا، انا غادي نحول لك داك الشيء من هنا. بارك الله فيكم، هزوا داك الشيء، عيشي نتوما هني داك الشيء اللي كاين. هذاك السيد راه قطع مع علاقه، عطاه حيد ليا الواتساب، بلوكيني، ما بقاش كيتصل معايا. شوف الناس بغاوها الغرض ديالهم. هذاك السيد حتى هو نفس المشكل. اهلا خويا، كي داير خويا؟ لاباس عليك؟ انت عزيز عليا، كتعجبني الهضره ديالك، تا با با خيريه. هو نفس المشكل. عندي واحد الكنز سيدي في واحد الفيلا حدا بوسكوره، غادي تفوت بوسكوره في الدار البيضاء، غادي نعطيك اسيدي l'appartement، نعطيك داك نص داك الامانه. لا ودي لا، انا ما كنمشيش لداك الشيء، ما كنحملش داك الشيء، ما كاين والو، فعلا ما كاين والو، غير الناس كيقشب عليهم، كياكل لهم ديالهم. خاصك 2 الملايين ديال البخور، خاصك هذا، خاصك هذا، غير الكذوب غير الخرافات، اما راه ما كاين والو. هو نفس المشكل. قال لي اودي لا انا ما كنقدرش لداك الشيء، لا سمح لي، انا عندي كنرقي. الوقت اللي كدير هذاك الكنوزه كيضرب لك واحد الجن في الكبده ديالك، واخا انت كتقرا واني كتصاب اخويا الكريم، ضروري غادي تصاب، والدقه ديالك قليله. باش نقولها لكم باذن الله عز وجل، لا في علا، لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللي عنده النيه عنده كلشي، اللي ما عنده النيه ما عنده والو، ديما كنقولها لكم. وهاد الناس كلشي قطع العلاقه معايا يوميا، يومنا هذا راه كلشي مشى باذن الله عز وجل. الله لا يردو، عطا الله تبارك الله الناس الزهرين. انا عندي دابا واحد الزهري كنريح معاه، بقيت لخاطري هذاك الناس، وكندير معاه واحد، وكندير فيه الخطف. الا الوقت اللي عندي شي حاله كندير فيه الخطف باذن الله عز وجل. وهاد داكشي اللي جبنا الحمد لله باش تستافد اخويا، باش الرساله ديالي توصل ان شاء الله باذن الله عز وجل في علا. لا اله الا الله محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم تسليما. وحضي راسكم داكشي ديما كنقولها لكم. هذا خويا ما بغيتش نذكر لكم هذا سحر، راه كاينين الناس اللي كيفكروا هذا سحر، الحوار كيديروا الحوار للصحافه كيقولوا لهم ودي العين الكبير، كيديروا هاد الناس كيديروا فعلا هذاك الشيء كاين. وان انا ما غاديش نتكلموا في داك الشيء على حسب، ما بغيتش ندير حتى شي واحد على حسب السحره كيستافدوا في داك الشيء. المهم حضي راسكم بزاف في هذا السحر. هاد الناس صحاب لي شهر ديال العيالات، راه حنا غادي نفرشهم واحد بواحد باذن الله، غادي نفرشكم باذن الله واحد بواحد. لما كتعطيو ليا الاتساع وتعطيو الاتساع للسلاله، غادي نفرشكم ان شاء الله واحد بواحد. انا عارف باش خدام نتوما، واحد فواحد فيكم باذن الله. على حسب انا النية اللي عندي، الحمد لله بالله عز وجل. واش انا عارف داكشي اللي كتخدموا نتوما، داكشي اللي عندكم قليل، ماشي زعما شي حاجة بزاف، غير نتوما كتخدموا بالجدولات. فعلا عرفتي الزهريين، السلالة الزهريه راه بزاف الا هما خدامين في داكشي، ماشي غير غادي يديروا الطوموبيل، راه قلتها لكم غادي يديروا شحال ديال الطوموبيل، شحال ديال الدور، على حسب الزهري دغيا غادي يخدم معاهم السفليين، دغيا كيخدم معاهم السفليين. باش نقولها لكم دغيا بالزربه، الاشارة منهم غادي يخدم معاهم بالزربه. اما نتوما لا، نتوما داكشي ديالكم كتمشي عند الاخرين، كديروا هذاك الجدول، كتجلبوا الناس، يجيو الناس عندكم كيقول لكم راه لقيت راحتي هنا. فعلا على حسب هذاك التجليب، نتوما كتجلبوا العقلية. راه انا درت لكم الكاش، كتجلبوا الناس العقل ديالهم. بحال اش غنقول لكم، بحال غادي نقول هادشي بحال الضباع، بحال الضباع. شي وحدين دابا الا الجلد ديالهم وداكشي ولا الضباع ولا داكشي، كيتبعوا الناس هذاك الضباع، بحال الضباع، بحالكم، بحال نتوما كتجلبوا الناس، كتعمر عندكم المركز ديالكم على حسب كتجلبوا الناس. وهذاك الجلبان كتغسل يديكم في هذاك الشيء، كدير داك الشيء، كتحط يديكم في الانسان كيغوت مسكين بلا ما يشعر، على حسب كتجلبوا الناس. داكشي علاش المركز ديالكم كتعمر، وكتلقى داكشي اللي كتقولوا كنلقى الناس حدا الباب مازال ما حلنا المركز ديالنا، على حسب كتجلبوا الناس المساكين. وصلت ليهم هذه الرسالة، اللي غادي يفهم راسو يفهم، اللي ما غاديش يفهم راسو بلاش، شغلو هذاك، خليه يتعذب ويتلبس الشياطين الاخرين. نتوما غير كتلبسوا الشياطين لعباد الله، ما كاين لا علاج لا ما كاين لا والو. باش نقولها لكم، معكم عبد الله الزهري النوراني. تحيات للمتابعين ديالي والمتابعين، الله يجازيكم بخير، اللهم لك الحمد. الناس اللي كيتبعوا ليا كنشكرهم، والتحيات لهم، تحيات للمتابعين والمتابعات. انا ديما كنقول لكم الرسالة من عند الله عز وجل باش كلشي يستفد باذن الله. اللي بغى هذا الشيء هو داك، اللي ما بغاش يعوم بحرو، لا ما نقول له لا سميتو، يعوم بحرو، خليه يعوم بحرو، يغسل المال اللي عنده. راه حلف لي واحد السيد البارح، تلاقيت واحد السيد البارح قال لي خسر 15 يوم، 15 مليون. قال لك اللي خسر عند الرقاد. قال لك اودي راه ما كاين والو. قلت له اودي انت عندك العصاب، عندك داك الشيء ديال الطبيب. قال لي فعلا مشى عند الطبيب عطاه الفانيد كيستعمل هذاك الفانيد. قال لك اودي ما خليت حتى شي راقي في المغرب. قال لك 15 مليون باش خسرت، اقسم بالله. ها هو هذا السيد كيحلف، راه كاين موجود هذاك السيد. باش انا نقول لكم هذه الرسالة. قال لك اودي ما كاين لا علاج ما كاين والو. درت ليه الكشف البارح، قال له اودي خصك تمشي تشد الدواء ديالك، تستعمل الدواء ديالك، عندك اخويا اعصاب اللي عندك، ما عندكش داكشي ديال الرقية. وكون انا بغيت الفلوس حتى انا غادي نقول لها اودي عندك هذا عندك هذا، غادي تتبع معايا غادي تبرا. وان لا، انا كنخاف من الله عز وجل. اللي عنده شي حاجة كنقول له عندك، اللي ما عندوش كنقول لك اودي ما عندكش. اللي عنده شي حاجة ديال الطبيب كنقول له اودي سير عند الطبيب. اش خسرت انا؟ والو، الحمد لله سبحانه عز وجل، كل من عند الله، الرزق من عند الله، كلشي من عند الله. الشافي هو الله اللي كيشافي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلا نسيت شي حاجة اسمحوا لي حتى الفيديو آخر. ما تيقوش هذاك النصابة، راه كيدير واحد الحرس، واحد الجدول، واحد الحرس الجدول كيجلب لكم اخويا الكريم اختي الكريمة. هاد الناس كيديروا الجلب. الوقت اللي كتشوف شي واحد عامر عنده المحل، وعامر عنده المركز ديالو وداك الشيء، راه هما داروا الجلب، كيديروا الجلب من عند المسيحيين. المسيحيين معروف، واحد السيد بلا ما غادي يسمع ليا في القناة ديالي قال لي الا بغيتي هاد الشيء ديال سميتو غادي نصيفط لك واحد السيد واحد صاحبي. لا ودي لا، ما تصيفط لي ما نصيفط لك، انا عندي الله عز وجل، الله يجعل البركة. داك الشيء اللي عطى لي الله، الله يجعل البركة. ما بغيتش شي حاجة ديالكم، غير خلي داك الشيء عندي، ما تصيفط لي ما نصيفط لك، باش زعما تولي الساحر. على حسب راه قلتها لكم، راه الزهري قوي، الله عز وجل اللي قوي. وان الزهري الحمد لله عنده الطاقة وعنده الدم ديالو حلو، قوي سبحانه عز وجل من الشياطين. الاشاره واحدة غادي يخدم مع السفلين. يعني فين غادي؟ لجهنم، غادي يمشي لجهنم، غادي يخلي الطريق ديال الله يمشي الطريق الحرام، حاشا ولله. ديما انا خوتي المعالجين نورانين، خصكم اخويا تتبع الطريق ديال الله عز وجل، وتصليو بالنهار وتذكر الله عز وجل باش نورانين فرحانين. النورانيات الملكات سبحان الله العظيم الزهرين كيشوفوا اي الله عز وجل، كتشوفوا الحمد لله اي الحاجات. ما بغيتش نتكلم في هذا الشيء، كل واحد لا صلاة ديالو بين الله عز وجل، والحمد لله والشكر لله. ما تيقش هاد الناس اللي كيديروا، اللي كيبينوا اللوبيه، كيبان لكم هاد اللوبيه زعما تيق في داك الشيء. راه انا فرحان فعلا، انت غادي تفرح على حسب، نتوما غادي تفرحوا على حسب كتاكل لومال ديال الناس. بحال دابا كتربحوا 3 الملايين في النهار ولا 4 الملايين، معلوم فرحان ناشطين واكلان شاربين بخير وعلى خير. وان يوم القيامة غادي كلشي ما عندكم، يا ربي تسمح ليا، ما عندكم لا خيره، عندكم غير الدنيا ما عندكم لا خيره، يا ربي تسمح ليا. داكشي اللي غادي نقول لكم. وحدي راسكم اخوتي المتابعين والمتابعات في هاد الناس، راه انا الحمد لله سبحانه عز وجل غادي شي واحد اللي غادي اللي سمعت ليه غادي ندير ليه ان شاء الله الكشف حتى هو ان شاء الله غادي نفرشو بإذن الله عز وجل. الله اللي كيعاوني من فضل الله عز وجل. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلا نسيت شي حاجة سمحوا لي حتى الفيديو آخر إن شاء الله بإذن الله عز وجل بحول الله إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الزهري النوراني معالج الملكي. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.